طبعا الناس بتيجي هنا عشان تخش جوه، بس اللي احنا هنشوفه النهارده وهنعرفه انه لولا اللي بره ما كانش هيبقى فيه جوه. فزوره بس سهله، هنشوف دلوقتي. في المكان ده يوم 17 مارس 1904 اتعملت خيمه. الناس اللي كانت بتخش كانت كل واحد بياخد كهديه لوحه زيتيه، لوحه زيتيه مش صوره، لوحه زيتيه للمنظر ده. ده اوجست مارييت. اوجست مارييت اللي احنا بنسميه خطأ هنا في مصر ميرت. اوجست مارييت مدفون هنا. التابوت الفرعوني. ليه مارييت مدفون هنا؟ من هو هذا الشخص الذي يستحق هذا التكريم؟ مارييت باشا غير انه عمل اول متحف مصري. تعرفين ابو الهول كان مدفون في الرمله، مارييت باشا هو اللي شال الرمله. معبد ابيدوس، وساهم في اكتشاف معبد دندره. السرابيوم اللي في سقاره كان بيحارب التهريب بتاع الاثار، كان مليان تهريب، كان الناس بتطلع اثار بشكل مرعب. هو من الناس اللي وضعوا حد للكلام ده كله. يعني يقال الله اعلم انه اوجيني لما جت طلبت قطعه اثريه، والخديوي قال لمارييت ومارييت رفض، قال الاثار المصريه لازم تفضل في مصر. مارييت ده عمل اول متحف في مصر كان في بولاق، هو اللي عمله. وبعدين جه فيضان كبير، الفيضان ده دخل جوه المتحف واخد كل حاجه جوه المتحف. فمسيو مارييت اضطر ينقب عن الاثار اللي كانت في المتحف تاني في بولاق. وبعد لما طلعها قال خلاص مش هنعمل بقى، يعني الخديوي اسماعيل اداله مكان تاني في بولاق عشان يعمل فيه. وبعد كده راحوا ناقلين للقصر بتاع الخديوي اسماعيل اللي هو في الجيزه مكان جنينه الحيوانات. وبقى كان مارييت مات بقى ساعتها. وبعد كده راحوا ناقلين الحاجات للمتحف هنا. طبعا مارييت لما مات دفنوه في الجنينه بتاعه المتحف بتاع بولاق. ولما نقلوا مقتنيات هذا المتحف لقصر الخديوي اسماعيل نقلوا الجثمان بتاع مارييت زي ما هو، نقلوه حطوه في القصر بتاع الخديوي اسماعيل. ولما جم نقلوها تاني لهنا في المتحف الكبير راحوا نقلينه هنا وعملوا له بقى الضريح ده، وحطوا تماثيل علماء المصريات دول 23 تمثال لأهم علماء المصريات في العالم. يعني مثلا أهم واحد بالنسبة لنا احنا أحمد كمال باشا، أول عالم مصريات مصري. اللي معروفين بالنسبة لنا عندنا مثلا شامبوليون، طبعا عندنا هنا يعني الشهير ماسبيرو، شهير بالاسم بس احنا ما نعرفش حاجة عنه غير انه مبنى ماسبيرو ده كان من تلاميذ مارييت. كل دول علماء مصريات مصريين واجانب، بس مش كلهم. يعني عندنا مثلا هوارد كارتر مش محطوط، ما عندناش عالمة مصريات ست مع انه في كتير ومشهورين. أمبواز بودري هو اللي صمم هذا الضريح، ويقال ان هذا الرخام كان مفروض يتعمل بيه سلم في قصر الجزيرة بتاع الخديوي اسماعيل. بالاضافة بقى للكلام ده كله، مسيو مارييت عمل ايه كمان؟ اشترك في كتابة اوبرا عايدة، وهو اللي اشرف على التصميم بتاع الملابس وعلى الديكورات. لما حس ان هو بيموت وهو مسافر طلب انه يرجع مصر، ورجع مصر قعد في بولاق في بيته اللي كان ملاصق للمتحف. وطلب ايه؟ طلب انه يتحط قدامه تمثال للملك خفرع. من كتر حبه في خفرع كان عايز اخر حاجة يشوفها قبل ما يموت هو وجه هذا الملك. كده هي بالظبط نفس الانجل بتاع الصورة. يعني شايفين ورا ده كان مبنى الحزب الوطني. الارض الفاضية دي كان بيتنقل عن طريقها الاثار، يعني كانت بتيجي من بولاق، تيجي من المتحف اللي كان مكان قصر الجيزة، كانت بتيجي عن طريق النيل. الخبيئة الأولى بتاعت الأقصر اللي هي كان فيها تحتمس وكان فيها رمسيس الأول ورمسيس الثاني اللي اكتشفها أو ساهم في نقلها أحمد كمال باشا مع بروكش الألماني، جت عن طريق النيل. فالنيل كان مفتوح على المتحف. مارييت بالنسبة لفرنسا بطل قومي، يعني غير موضوع ان هو ايجيبتولوجيست، هو يعني كان بيحارب الألمان وبيحارب الإنجليز اللي عايزين ينقبوا عن آثار في مصر، وكان بيسمح بس للفرنساويين وبيساعدهم. طبعا لازم نقول انه برضو ما كانش في مصريين بينقبوا عن الآثار، كان معظمهم فرنساويين. نقول مع بعض
ماريت. ماريت مش ميرت. ميرت ده اسم فرعوني نسائي، هو اسمه ماريت. تمثال ماريت بص على الشمال، وعلى شماله مبنى المتحف المصري.